وراح اغث العالم مغثه مو طبيعية. تعالوا خلينا نروح نشوفهم ونرجع لكم. ابو البلاوي شباب، ولقينا واحد هنا قاعد قاعدة زبالة. السلام عليكم. عليكم السلام. حبيب قلبي، شنو هاي قعدتك الزبالة؟ عفوا عفوا عفوا. شنو هاي قعدتك الزبالة؟ ايش تقصد؟ ما اعرف قعدتك شو، ما ادري شلون زبالة. شنو راح تقول؟ قاعد هنا تكبل انت، ما دافتهم شنو قعدتك تقول الزبالة؟ زبالة؟ تعال قرب قرب. لا. انت شنو تصور؟ حبيبي قعدتك زبالة، شنو شنو صور؟ قاعد انا هنا زبالة؟ كيفي حبيبي، انا هنا شنو اصور. كيفك؟ انا هنا اصور حبيبي. سد الكاميرا. السلام عليكم. السلام حبيبي. يعني هسه من اضربك شلاقك واحد يقول لي ليش؟ تضربني شلاق؟ اي حبيبي، يعني شنو هالقعده مالتك انت هيك قاعد؟ انت ايش عليك انت؟ قناة تلفزيونية جاية منا كلنا هيك قاعد قاعد. على راسي قناة تلفزيون، شو قد دخل نفسك انت؟ حبيبي لا اقطع التصوير حبيبي، هذا مش كل تصوير، اقطع التصوير. شنو قاعد هالقعده؟ هسه من اضربك شلاقك واحد يقول لي ليش؟ شلاق. اضربك انت. هذا الزلمة الكاميرا يقطع راسك، ما حد يقول لي ليش؟ لا الكاميرا، تعال تعال وخيدك وخيدك. السلام عليكم. عليكم السلام. قاعد تطق للورده صوره؟ اي. يعني انت هسه امك هم فرحت بيك من جابتك؟ يعني انت هسه امك هم فرحت بيك من جابتك؟ اي فرحت. شلون فرحت يعني؟ ما دافتين. بكيفي. قاعد هاي القعدة مال مقادي هاي حبيبي، انت قاعد مقدي انت هسه. حبيبي. انت مقدي حبيبي، لا تصور عمي، لا تصور، اقطع خليه يروح، لا تصور عمي. شنو مقدي حبيبي؟ انت مقدي قاعد هاي القعدة مالتك، امك هم فرحت بيك من جابتك؟ اي فرحت. حبيبي ده روح ابا صور صور. يابا السلام عليكم. شلونك حبيبي؟ هلا حبيبي. شلونك اخوي؟ السلام حبيبي. حضرتك متزوج؟ لا مو من بالزواج ليش لابس قاط؟ تشوفوني يعني انا متزوج يعني بالزوره مثلا؟ عجبني انا البس قاط. لا وشنو شعرك هذا؟ ايش بيه شعرك؟ وهذا الاخ وجهه بقى، شنو وجهك حجي؟ بيك لا والله بقى هذا ايش بيك انت بابا؟ ليش قاعد تتدخل يعني؟ شنو انت هذا قاطك هذا مال شنو هذا؟ ليش تتدخل بشيء ما يخصك انت؟ حبيبي تجي وخر حبيبي، وخر حبيبي، وخر حبيبي، وخر ايدك، هاي تليفونك هذا، وخر حبيبي، وخر بابا، وخر بابا، لا اضربك، وخر بابا. السلام عليكم. عليكم السلام. شلونك اخوي؟ هلا بيك. حبيبي ممكن طلب؟ اطلب. ممكن اتفل عليك؟ على اخلاقك. اوه شاب عندنا هنا. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك حبيبي؟ شلون صحتك؟ انا طبعا شفتك من بعيد عبالي حلو، بس قربت عليك طلعت تلعب النفس. شنو هالشقه؟ لعبان نفس وجهك. والله العظيم انا من بعيد شفتك فد شيء مو طبيعي، بس ما تقربت عليك طلعت خايس صراحة. هي هاي الطبيعة هيجي. طيب طبيعتك خايس يعني؟ لا مو خايس. لا تتجاوز. لا شنو؟ انا ما اتجاوز حبيبي، شنو رافع ايدك تسلم؟ انت شفت بتاع الحرية؟ وخر حبيبي، وخر وخر بابا، وخر حبيبي. السلام عليكم. شلونك حبيبي؟ وسهلا. احنا قناة سبيس تون للافلام. اهلا وسهلا بك. شباب ويانا شباب لطيفين حبابين كيوتين. السلام عليكم. هلا مرحبا. شلونك اخويا؟ احنا قناة روتانا سينما مش حتقدر تغمض عينيك. شباب وعندنا هنا شاب مبين عليه زاحف ومقضي حياته كلها زحف ووحيد. يابا السلام عليكم. وعليكم السلام. يا خرا شنو هذا؟ شنو هذا وجهك؟ ليش ما غلب 2000 هاي؟ انت شايف؟ طلع وجهه ما حلو. اوف اوف ما نريد نصور. يابا السلام عليكم. شنو هاي وقفتكم الخرا؟ شنو وقفتكم الخرا حبيبي؟ شنو شنو وقفتكم الخرا؟ بيك حبيبي شنو وقفتكم الخرا؟ اوف شوف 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 والله شوف. شباب ويانا اخ عزيز قاعد. السلام عليكم. شلون صحتك حبيبي؟ شلون صحتك؟ الله يخليك. اتعرف باسمك؟ باسم حيدر. ايه اعتف عليك ما اريد اصور. شباب خلينا نشوف الشاب هنا نريد نساله فد سؤال. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك حبيبي؟ شلون صحتك؟ حبيبي الغالي. شنو يا اخي بيك ريحه بول؟ بيك ريحه.